هذه الأدوات التي سوف أقوم باستخدامها. سوف أستخدم حبات اللؤلؤ البيضاء صغيرة الحجم، أصغر حجم من حبات اللؤلؤ البيضاء، ولا بد من استخدام الحجم الصحيح لحبات اللؤلؤ لأن هذا يساعدكم في إخراج الزهرة بالشكل الصحيح وبجودة عالية. في حين استخدامكم لأحجام أخرى من حبات اللؤلؤ فإن الأعداد المستخدمة في هذا الفيديو سوف تختلف. وهنا أستخدم 50 سنتيمتر من خيط السنارة. أولا نقوم بربط خيط السنارة في القفل. أقوم بإدخال الخيط في الحلقة الخاصة بالقفل ومن ثم أقوم بربطه أو عقده ربطة عادية جدا. كما ترون أنا أقوم بربطه أو عقده في المرة الأولى وتأكدي جيدا من إخراج الهواء، ومن ثم أقوم بربط الخيط أو عقده للمرة الثانية كما ترون، ومن ثم أقوم بربطه أو عقده للمرة الثالثة وتأكدوا من شد الخيط جيدا حتى يتم إخراج جميع الهواء. وهكذا أصبح شكله كما ترون. دائما أرغب أن يكون المنتج عالي الجودة، ولذلك سوف أقوم بإخفاء هذا الجزء الذي تم ربطه أو عقده. وهذا سوف يكون دور هذه الحبات الصغيرة التي ترونها ذات اللون الفضي، ومن ثم أقوم بإدخالها في خيط السنارة كما ترون، ومن ثم أقوم بالتخلص من هذا الجزء الزائد من الخيط. كما ترون دور هذه الحبة هو إخفاء الجزء المعقود أو المربوط من الخيط، وهذا طبعا ما يساعد في إظهار المنتج بالشكل الأفضل وبجودة عالية. سوف أقوم بإدخال 4 حبات من اللؤلؤ الأبيض صغير الحجم، الأولى، الثانية، الثالثة، وهذه الرابعة. ومن ثم أقوم باستخدام واحدة فقط من حبات اللؤلؤ، ولكن في هذه المرة ستكون متوسطة الحجم وليست صغيرة الحجم، وهذا سوف يكون ضروري جدا لإخراج الزهرة بالشكل الصحيح. وفي حين استخدامكم لأحجام أخرى من حبات اللؤلؤ سوف تختلف هذه الأعداد المذكورة في الفيديو. وهنا سوف نقوم بإدخالها في الحبة الأولى من الأسفل، وهنا يجب أن تراعوا اتجاه دخول الإبرة من الأعلى إلى الأسفل وليس العكس، ليس من الأسفل إلى الأعلى، لأن هذا لن يساعد في إظهار الوردة أو الزهرة بالشكل الصحيح. لا بد من التأكد من اتجاه إدخال الإبرة، يتم إدخالها من الأعلى إلى الأسفل وليس العكس، وتأكدوا من هذا. ولا بد من توضيح آلية عمل هذه الطريقة حتى يكون التعلم سهل وبسيط. هذه الطريقة تعتمد على تكوين الزهرة على مرتين. في المرة الأولى نقوم بتكوين النصف الأول من الدائرة الخاصة بالزهرة كما ترون أمامكم، وهذا النصف الأول من الدائرة يتم باستخدام 4 حبات من اللؤلؤ الأبيض صغير الحجم، ومن ثم حبة واحدة من اللؤلؤ متوسط الحجم. ثم نقوم في المرة الثانية بتكوين النصف الثاني من الزهرة، ويكون عن طريق إدخال 3 حبات فقط من اللؤلؤ الأبيض صغير الحجم. كما ترون أنا أقوم بتكوين النصف الثاني من الدائرة كما يظهر أمامكم، النصف الثاني من الدائرة حتى تكتمل الزهرة بشكل كامل. أود أن تنظروا إلى حبة اللؤلؤ متوسطة الحجم التي تقع في منتصف الزهرة التي لونها اللون الزهري أو البينك. هذا هو اتجاه دخول الإبرة في المرة الثانية، تأكد من إدخالها بالشكل الصحيح. يتم إدخالها في الحلقة الأولى فقط من اللؤلؤ صغير الحجم الأبيض. وكما ترون أنا أقوم بإخراج جميع الهواء حتى تظهر الزهرة بالشكل الصحيح. وها هي الزهرة الأولى، لطيفة جدا أليس كذلك؟ بنفس الخطوات نقوم بصناعة زهرة مرة ثانية، وتأكدوا من الأعداد وتأكدوا من اتجاه دخول الإبرة. 4 حبات من اللؤلؤ الأبيض صغير الحجم وحبة واحدة من اللؤلؤ متوسط الحجم. هنا أوضح لكم أين يتم إدخال الإبرة في المرة الثانية أو الزهرة الثانية. وهنا أود أن تعلموا أن الزهرة الأولى أصبحت كاملة ومستقلة ولا يتم الاستعانة بها في تكوين الزهرة الثانية.
نحن نقوم بإدخال الإبرة في الحبة الأولى من الأسفل. كما ترون أنا أقوم بإدخال الإبرة في الحبة الأولى من الأسفل من أصل ال4 حبات التي قمنا بإدخالها في المرة الثانية. أما عن الزهرة الأولى فهي مستقلة تماما عن الزهرة الثانية ولا يتم إدخال الإبرة فيها للمرة الثانية. أود هنا أن أوضح لكم بعض الأخطاء التي يتم الوقوع فيها أثناء عملية التعلم، وهو اتجاه تكوين الزهرة. أنا هنا أضع الزهرة على يد اليسار. الحبة التي تقع في المنتصف عند تكوين النصف الآخر من الزهرة لابد أن تكون في اتجاه يدكم اليمنى وليس في اتجاه يدكم اليسرى كما ترون، لأن هذا الاتجاه لن يساعدكم على تكوين الزهرة بالشكل الصحيح. لابد أن تكون الحبة التي تقع في المنتصف في اتجاه يدكم اليمنى، لأنه يتم تكوين الزهرة على مرحلتين. في المرحلة الأولى يتم تكوين النصف الأول من الدائرة، وفي المرحلة الثانية يتم تكوين النصف الثاني من الدائرة. ثم نقوم بإدخال 3 حبات من اللؤلؤ الأبيض صغير الحجم حتى يتم تكوين النصف الثاني من الدائرة. هذا هو الاتجاه الذي يتم توضيحه. أنا هنا أقوم بإدخال الإبرة في الحبة البيضاء الأولى التي تقع فوق الحبة التي تقع في المنتصف. كما ترون تم تكوين النصف الثاني من الدائرة لتصبح الزهرة كاملة، وبنفس الخطوات إلى أن تصلوا إلى الحجم المناسب لكم.